الدراري، هاد خونا سميتو رابح. بعدا هاد المرة جاب الربحه. عاش كذب بزاف على المتبعين، كيعطيهم اكواد ما خدامينش، ومصيبه الكحله كيكذب واحد الكذوب اللي مورقين. وهذا الشيء بسبب واحد المتبع اللي دخل عندي الخاص في الانستغرام وصيفط لي الدلائل. علاش؟ راكم عارفيني، وما كانش عندي الدلائل كاع ما ندير على شي واحد شي فيديو. ونخليكم مع الهضرة ديالو وعاد حنا غادي نجاوبو. صالح للجميع. الاكواد تاعي قعدوا لها 3 ايام وتنتهي الصلاحية تاعهم. راح نفرحكم اكثر من 5، لا 10، لا 15 كود. واو واو واو، رابحه، الله يهديك، ربي يهديك يا رابحه، راك جبتي معنا الربحه اليوم. انت ما دخلتش الشراكة وجايب 15 الكود، ما قلتي جوج ما قلتي ثلاثه، بعدا فهمتي كذبه صغيرة ما مورقاش. انت كتكذب بالعلال يا خويا، انت وجهك قاصح. 15 الكود قارينا وما كتعطيش 15 الكود. واش نقولوا منين كتجيب هاد الكودات؟ كتشريهم كودات؟ عرفتي بشحال داير ولا ما عرفتيش؟ اموال تراشراش. واللي قبضت 15 ديال الكود يبان لنا في التعليقات، بغينا نشوفوه. اش اصلا حتى واحد ما خدم له اصلا هاد الكودات اللي كيقول. ونزيدكم فيديو واحد اخر بعدا شنو كيقول، بعدا غادي يكمل هاد الاكواد تشوفوه. هذه الدفعة الاولى، زيد هذه الدفعة الثانيه. جماعة شجعوني خوتي بوحده متابعه وزوج explore باش نوصلوا الى 1 مليون. صافي اخويا رابحه، باغي توصل غير 1 مليون. بعدا راه 1 مليون راه حلال عليك، بعدا ماشي بالكتوب. ما خصكش تكذب على بزاف ديال الناس وبزاف ديال المتبعين اللي كتلقاهم غير صغار، كتخليهم كيحلموا وكيتسناوك فوقاش تحط الفيديو باش ياخذوا داك الاكواد، وراك وهمتي بزاف ديال الناس وباغي توصل ل1 مليون. نشوفوا الفيديوهات الاخرين كيجيب الاكواد غير بالثلاثينات غير بالربعينات، كيجيبهم في واحد الرموك. نشوفوهم وعاد نهضروا. صالح للجميع. واخيرا خوتي رابح او دابا الدراري، الكذبة اللي كيقول مورقه صاحبي، كيقول لك كود صالح للجميع، وبزاف ديال الناس كيتشكاو له في التعليقات، كيقولوا الكود راني انا الاول هزيته وما خدمليش، عافاك الله يرحم لك الوالدين صيفط لنا شي كود يكون خدام بلا ما تكذب علينا. ودابا هو كيكذب على بزاف ديال الناس وما عرفتش كيفاش ملي كينعس كيفاش كتنعس، واش كتنعس مرتاح؟ واش دابا نتوما كتطلعوا غير بالكذوب، كتطلعوا بهاد التفاهه؟ مليون ديال الاكواد بالثلاثينات كي درتي لها؟ نشوفوا هاد الاكواد، شوف شوف شحال من الاكواد قال لك عنده. اودي راح يفرحكم اكثر من 5، ماشي 5، 10، لا 20، لا 30 كود. خوتي رابح اودي راح يفرحكم اكثر من 30 كود خوتي في الفيديو هذا. خوتي راح نفرحكم الكل جماعه. l'essentiel هذه الدفعة الاولى، نزيد لكم خوتي هذه الدفعة الثانيه. السي رابحه بابوجي، صافي الله يهديك، شنو باغي تستحمرنا حتى حنا معاك ولا شنو؟ الدراري، ها الانستغرام ديالي، اي واحد بان لكم فيه الدغل صيفطوا لي عليه الفيديوهات وصيفطوا لي عليه بزاف ديال الحوايج في الخاص، ونتشافوا في فيديو واحد اخر و peace ليكم.